السلام عليكم شباب، كيفكم؟ شو اخباركم؟ رجعت لكم فيديو جديد اليوم حسب طلب كثير من الناس والتعليقات على فيديو شرح ال animation اللي قبل. طلبوا مني كثير شغلات واجهتهم مشاكل. اليوم راح اشرح برنامج Mine-imator، راح اشرحه بالتفصيل وراح نشوف الحين. طبعا اول شي هاي واجهة البرنامج زي ما انتم شايفين. هاي بتضيف شخصية، تضيف رجات، اي شخصية، عندك كثير شغلات. هاي عشان تضيف العالم، هاي تضيف الأسلحة، ال bow وشغلات ثانية. وين رحنا؟ هاي بتضيف بلوكات، في صندوق، في اي اشي، ابواب، اي اشي. هاي عشان تضيف صندوق. شيل أجنحة. هاي الكاميرا، هاي تضيف ايد، جسم واحد، راس واحد، راس سلايم. هاي تأثيرات انفجار، اشي هيك. في كثير تأثيرات زي ما بدك. هاي الإضاءة، طبعا هاي الإضاءة إضاءة عادية. عندك أخرى هاي تقريبا زي، مش إضاءة يعني، بس زي مراية بتعكس، شايف هيك مثلا، نسويها هيك. هاي زي ما شايفين يعني تقريبا ضوء صغير. هاي بإمكانك فيها تصغر حجمها من هان، من ال size. بإمكانك تصغر حجمها، تغير لون الضوء. هاي إذا صغرت حجمها، بتجيب أي بلوكة صغيرة هيك وتخليها، بإمكانك تسويها ضوء. طبعا مش موضوعنا ها. هاي كتابة، أي كتابة بتضيف عادي. هاي ضوء الشمس. هاي بلوكة عادية، مربع عادي، دائرة، مخروط، أسطوانة، وهيك متوازي أضلاع. هاي بدك تضيف أصوات. الحين نبدأ أول شي نضيف العالم. قبل ما نضيف العالم بدناش هاي الأرضية، نروح على ال background، ننزل تحت شوي. شايفين هاي؟ هاي الأرضية. طبعا تقدر تغيرها زي ما بدك، احنا مش محتاجينها. نكبس على منطقة فاضية فاختفت كل الأرضية. هيك تمام. نكبس هان. حلو. هاي بإمكانك تستخرج أي عالم بدك إياه. هاي من هانا import the world، import the world. طبعا من هان ناخذ أي عالم. شوف العالم اللي بدك إياه. شو هذا العالم؟ شوف. بس لا، لا بدناش عالم ثلج هيك. خلينا ناخذ، شوف هذا أو أو ها. عفوا. okay خلاص، خلينا على العالم هذا، ناخذ شوية منه. اذا اخذت كثير، طبعا اذا انت احتجت كثير بتاخذ، احنا مش محتاجين ناخذ كثير يعني، هيك بكفي، هيك بكفي للشرح. نداس done، نداس create. طبعا click يمين على الماوس بتحرك هيك، يوم تدعس على ال W وال S وال D تتحرك عادي زي هيك، زي ما انتم شايفين. طبعا هذا بيت هيك مش مهم. طبعا اول اشي هاي عشان تشوف الشكل تقدر تدعس F5 بدالها. طبعا بتروح هان تحرك الشمس وين ما بدك، بدنا اياها مثلا هيك، خلي الخيال هيك. طيب بننزل لتحت شوي، هانا لون السما تقدر تخليها زرقاء هيك، هو احلى اشي تقريبا هيك. هاي لون الغيوم، غيوم حمرا سمرا زرق، خليها بيضة. هاي انعكاس الشمس، خليها شوي بنفسجي، شوي برتقالية هيك. وهاي نفسها بس على كل البلوكات، فنخليها زرقاء شوي هيك. هيك يعني، بس لا لا أخرى شوي، نقللها شوي هيك تقريبا يعني منيح. هاي لازم نزودها هيك. طيب هنا هان ارتفاع الغيوم تلعب فيه زي ما بدك، او امتدادهن يعني. هاي الارتفاع نزلهن بتوطيهن. هاي حجمهن، حجم الغيوم تقلله وترفعه زي ما بدك، خليه هيك زي ما كان حتى أكبر صار، مش مهم. الحين هاي شو؟ هاي حركة العشب ووراق الشجر. طبعا لو سوينا هيك راح يضل يتحرك طول ال animation، هيك منيح يعني، بضيف تأثيرات لل animation. okay هيك خلصنا من العالم. نحرك الشمس شوي هيك. هاي بإمكاننا نخليها هيك. بس لا لا خليها هيك. okay طيب نخليها هاي هيك. اللون البرتقالي تقريبا هيك. هاي خليها ازرق شوي. okay هيك تقريبا، لا ازرق خليها. هيك يعني. ها بس لو تجيبها لهيك شوي. طيب هيك تقريبا منيح العالم. عفوا. okay نقدر نزيح الشمس زي ما بدنا، اذا بدنا اياها ضربة من الجهة هاي هيك. بس خلي الظل هيك شوي احسن. حلو. الحين هيك خلصنا من العالم. نضيف الكاميرا، طبعا ندعس F5. خلاص شفنا كيف يكون. نضيف الكاميرا create. هاي هيك بتشوف من منظور الكاميرا. طبعا لو شلنا هاي وشلنا هاي، مثلا تحركنا يمين وشمال فوق تحت، ها هيك، هاي بتشوف من منظور الكاميرا. طبعا نخليه هيك منظور الكاميرا. خليه هيك هيك. okay هيك منظور الكاميرا. ندعس عشان نطلع اعدادات الكاميرا، ننزل لتحت شوي. عفوا. هاي عشان التغبيش. بشوف هيك. الحين نحركه شوي لورا. هاي العمق، تلعب في عمق التغبيش هاي، وترجع لورا وتقدمه. خلينا نرجع هيك. خليها هيك. طيب هاي لا لا، قدمه شوي هيك، خليه هيك. طبعا هيك سوينا شوية تغبيش، بس بدها شوية شوية نرجع هيك، لأنها كان مغبش شوي. شوف خلاص F5. okay الحين لو ضغطنا F5 هيك تغبيش والعالم كل شي تمام. ف هذا هو هيك. طبعا الكاميرا التغبيش بيجي هيك. الحين لو ضفنا شخصية، cool، خلينا نضيف سلايم. سلايم. ندعس F5 هيك بس عشان نخفف ال lag شوي. نكيم هاي. وين سلايم يا سلايم؟ هيود سلايم. هاي سلايم هيود. ها حلو. شوف هيك. بس نشوف اعدادات الكاميرا نعدلها شوي. تحت نبعدها شوي للتغبيش. عادي هيك تمام. okay خلينا نشوف الشمس لو زحناها لهان او جبناها لهان هيك نقدر اي اشي، فخليها هيك شوي هيك خلاص تمام. الحين طبعا هاي التركيز بيكون على النقاط، لو حطينا هاي تركيز في اي صورة. فخلصنا كل شي هيك. طبعا هيك اشي بسيط يعني. لو جبنا الكاميرا من الجهة هاي يمكن أحلى. F5 عطول. okay شباب، هيك بنكون وصلنا لنهاية المقطع. اذا عجبك المقطع لا تنسى ال like والاشتراك، وانتظرونا في المقاطع الجاية. راح اشرح تحريك الشخصية والشغلات الثانية. سلامات.